السلام عليكم. وقت ما غادي تشوف المراية ضروري تقول هذا الدعاء هذا: بسم الله، اللهم كما حسنت خلقي فحسن خلقي. واياك ثم اياك المراية في المرحاض، المرحاض ولا الدوش، انسان ما يشوفش وجهه في المراية وهو في المرحاض، هذاك المكان ديال الخلاء، المكان اللي كيكونوا فيه الشياطين. واحد الولد اشنو وقع ليه؟ دخل كان في المرحاض وهز المراية وتيلعب، تيبدا يدير هكا لوجهه ويديرها ويديرها ويديرها، شي شوية هو لقى شي واحد داير ليا زعما كيخنزر فيه في المراية، لقى واحد وجه اخر تيخنزر، ما لقاش وجهه مازال كيبان في المراية، لقى واحد اخر اللي كيخنزر فيه. صافي من تما كنا مسكين هو يمرض حتى من بعد وتعالج وداك الشيء، منين داروا له الرقية وداك الشيء عاد بان بانه راه ها منين تخص، لان الشياطين تما على سبه، راه الشيطان تيجيك تدي ليه ها ها يتحور راه كتفلي عليه، لا باغي تادي كيجي هو يضربك، كيعطيك حتى هو شي ضربه. اذا علاش حنايا نطيحوا كاع في هاد المشاكل؟ الحمد لله ما كاينش شي حاجة ما وراهاش لنا النبي صلى الله عليه وسلم. كتشوفي وجهك في المرآة كتقولي بسم الله، اللهم كما حسنت خلقي فحسن خلقي، وكتبعدي عليك الشياطين الانس وشياطين الجن، وما كتادايش وما كيبقاش فيك داك الوسواس، لا وفيه حبه هنا، لا وهادي دايرة عندي هكا، لا وهادي دايرة عندي هكا. كتباني دائما في احسن صوره كما خلقك الله سبحانه وتعالى. ايوا هادشي اللي كاين، ما تخليوش هاد la vidéo عندكم، بارطاجيو مع الناس كي تستفيد.